ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مشاهدين الكرام في قناتكم الخاصة الفكر والنظر. أنا مضيفكم هداية الله الطالب في جامعة الرحمانية بمنجير. هيا بنا إلى موجز الأخبار بدون التأخير. زلزال بقوة 7 درجات يضرب مدنا بالمغرب. موسكو: الغرب يمارس ضغوطا على الهند بشأن أزمة أوكرانية. لماذا يسعى مودي وحزبه لتغيير اسم الهند إلى بھارت؟ أمريكا تعلن إنهاء آخر خلاف تجاري مع الهند. هز زلزال بقوة 7 درجات في عدة مدن مغربية مساء أمس الجمعة، ولم ترد حتى اللحظة تقارير عن خسائر بشرية. وأشار مراسل وكالة الأناضول إلى أن عدة هزات أرضية ضربت عددا من المدن المغربية. ونقل مراسل الجزيرة عبد المنعم العمراني عن بيان مقتضب لمعهد الوطني الجيوفيزياء أن قوة الزلزال بلغت 7 درجات، وأنه وقع حوالي الساعة 11 مساء الجمعة. وقال إن مركز الزلزال كان في إقليم الحوز جنوب غرب مراكش، وإنه كان على عمق 8 كيلومترات. وأضاف المراسل أن هذا الزلزال مختلف عن غيره، إذا إن الزلازل التي وقعت سابقا كانت لا تزيد قوتها على 3 أو 4 درجات، ويكون مركزها عادة في عمق البحر ولا يشعر بها سوى سكان المناطق الساحلية. صرحت وزارة الخارجية الروسية اليوم الجمعة بأن دول مجموعة ال7 تمارس ضغوطا على الهند لتضمين وثائق الختامية لمجموعة 20 مواقفها الأحادية تجاه النزاع في أوكرانيا. وقالت الخارجية الروسية في بيان نشرته على موقعها الإلكترونية: دول مجموعة ال7 وفي المقام الأول الولايات المتحدة وبريطانيا وألمانيا وفرنسا تمارس ضغوطا على الهند، وتسعى إلى أن يجد نهجها أحد الجانب بشأن الوضع حول أوكرانيا، انعكاسا في الوثائق الختامية لفعاليات قمية مجموعة 20 التي تقعد في نيو دلهي يومي السبت والأحد المقبلين. نيو دلهي تغير الأسماء الإسلامية للمدن والقرى والأحياء والشوارع وحتى محطات القطارات. فمنذ وصول مودي لحكم في مايو 2014 غيرت مئات أسماء المعالم الإسلامية، كما غيرت مناهج التاريخ في المدارس وكليات الهندية، وجرى حذف أبواب فصول تتناول عهد المسلمين بالجملة بزعم أن العهد الإسلامي في الهند كان استعمارا، ولذلك لا بد من تصحيح التاريخ وإزالة آثار الاستعمار. أعلنت الولايات المتحدة الجمعة أنها اتفقت مع الهند على حل آخر نزاع بينهما في منظمة التجارة العالمية، وذلك في الوقت الذي التقى في الرئيس الأمريكي جو بايدن برئيس الوزراء الهند ناريندرا مودي في مناسبة مجموعة 20 في نيو دلهي. وقالت المسؤولة في البيت الأبيض عن الملف التجاري كاثرين تاي
في بيان إن اتفاق اليوم يحل النزاع المتبقى منذ فترة طويلة ويفتح فصلا جديدا من التعاون الثنائي الذي سيعمق العلاقات التجارية بين الولايات المتحدة والهند. ويتعلق النزاع بين البلدين بالدواجن، وعلى وجه الخصوص بقيود فرضتها الهند على استيراد بعض المنتجات الزراعية من الولايات المتحدة بسبب مخاوف من إنفلونزا. وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا.